Good morning, beautiful people. المهم، خسر لي الميكرو الصغير and there's a lot of comments that الصوت ما زوينش بزاف، so غنستعملوا هذا اليوم. نهار بديت فيه ال social media، واكثر سؤال كيسولوني الناس هو: هند، اشنو كتاكلي؟ What do you eat in a day؟ حيت انا مغربية وعايشة في كوريا، so واش كطيبي الماكلة ديال كوريا؟ واش كطيبي الماكلة ديال المغرب؟ So ما كنطيب لا هذه لا هذه، حيت ما كنعرفش نطيب. عرفت انا الزوج الكريم فقد فيا الامل and he bought me a book. هاد الكتاب هذا ديال الطياب سميتو Simple is me, I think. Simple is me. Simple is me. Simple is me. Literally. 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 Something. المهم، هذا الكتاب هذا اللي فيه اكثر وصفات simple في الحياة. You guessed it right، ما عمرني حليته. Honestly, I grew up ماما وبابا ديما كيطيبوا، فعمرني طيبت. So اليوم قررت انني نوريكم what I eat in a day، ولكن I am gonna cook and I'm gonna cook some of my comfort meals. It's gonna be Korean meals. Welcome to Hind's Kitchen. ما غنستعملوش هذا الكتاب ديال simple and simple، غنستعملو my simple recipe. ستحتاجين سيدتي داكشي اللي قديتي عليه من البيض. غنحتاجو الذره، maïs، 김 اللي هو طحالب البحر. نحتاجو اهم حاجة الروز بيت. سمعتيني مزيان، الروز بيت. وعلى قبل العطريه، ما غنحتاجوش العطريه، هما عندهم les sauces بزاف، so we're gonna use oyster sauce اللي هي I think شنو هو الحبار؟ المحار، بوزروك، la sauce ديال بوزروك I think. محار، حبار، محار، محار، la sauce ديال المحار. And we're gonna need sesame oil، زيت ديال الزنجلان، زيت ديال الزنجلان ديال كوريا. علاش مشيتي دير زيت ديال الزنجلان ديال الشعر؟ المهم، this meal is very easy peasy، سهل كاع من بيض ومطيشه. So الكوريات I think فاش كيبغيو يقولوا للحبيب ديالهم نايش ما كاين البيض المطيشه، كتقول لي غير بالروز والكيم. فكاهيه ناري، ما يمكنش. I serve y'all humor and content. You don't deserve me. What we got so far، ان البيضة تكون بحال هكا، like this. بغينا داكشي يبقى شويه، فهمتي، باش تجي الروز معلك. نجيبو الروز ديالنا. المهم، انا هما كيديروا الروز نيشان، ولكن ضروري خاصني نسخنو شوية حيت I'm not that professional yet. وانتي طافية البوطه، you gonna add how much you want from rice. انا غندير وقيله قدوك قدوك، I think بزاف او mais على خاطره. What the fuck، معلقه ناري حصتني ماما، غتحيد ليا راسي، هتقولي لي خاصك تشقي تاكلي الجنجلان، زيت ديال الجنجلان. ما علينا. المهم، معس معس وانتي طافيه. ناري، عرفتي لا حصلني زوج الكريم كنستعمل المعلقة في المقله، احيد ليا راسي. We're gonna serve it with a little bit of 김 اللي هما طحالب البحر. كاين بزاف الانواع، كاين هادو اللي كيدار بهم الكيمباب، كاين النوع اللي كيدار به السوشي، وكاين النوع اللي كيتكال مع هاد الماكلة هادي، ولكن انا عندي غير اللي كيدار به الكيمباب، شوية ناشف and doesn't have much flavor. We're gonna pair it with some kimchi. هنحطو معاه شوية ديال الكيمشي. عرفتي الا قلتي لي الكيمشي خايب، I'm gonna fight you، حيت عرفتي الكيمشي فيه فيتامين C، فيه فيتامين ما عرفت شنو هو. It's so good for your health، وهو زوين مزيان بزاف للبشره. عرفتي كيعطي ديك النضارة ديال البشره، ديك فيتامين C اللي كتقلبي عليه انت في الليمون، اجي كولي في الكيمشي. You know what I mean. انا عادة كنشرب الكمبوتشا قبل ما نفطر، ولكن اليوم تعطلت في الفطور بزاف، so غنشربوها مع الماكله. What flavor should I go for? Gonna drink some lemon. And here we got our kombucha. المهم، اذا سولتوني علاش كنشرب الكمبوتشا، كمبوتشا فيها prebiotics وال probiotics هي اتاي، ولكن كيديروا فيه بزاف المذاقات. المهم، مصنعه بزاف المذاقات. انا عز عليا ديال الاناناس، عز عليا ديال الحامض، عز عليا ديال شنو اخر عاوتاني، ديال العنب، what else، ديال peach، ديال الخوخ. So delicious. ولكن المهم هي انها فيها prebiotics و probiotics اللي كيعاونوك على الهضم بزاف، حيت انا عندي مشكل ديال الهضم، I cannot. So yeah, this is our cutesy meal. Yeah, بسم الله. Fun fact about me: I'm an iPad kid. ما يمكنش ليا. ناكل بلا ما نتفرج شي حاجه. So what we gonna watch today? انا كتعرفوا فارس عاشور، كنتفرج فيه بزاف. Also شي ديك الحلقة الاخيرة ديال الرحمة ما كملتوش، حرقت عليا اختي. I was like صافي اختي، I'm not gonna watch that shit. الله يرحم باك، كيبقاو يجبدوا في الحاجة باش يدوز الجزء الثاني. صافي بنادم مبقاش باغي يتفرج اصلا. صافي حطونا الزمر كامل والجزء الثاني ديروا شي قصة اخرى. The fuck was that? So هاد الايامات بزاف ديال الناس كيتفرجوا في هذاك ديال When Life Give You Tangerines، وقيلا فاش الحياة كتعطيك الليمون، والله ما عرفت. المهم هذيك and my husband is crying. المهم هو واحد الشخص اللي ما كي تفرج كاع في الافلام، كيتفرج في الكدرامات، كينبرك على هذيك الكدراما، بقى كيتفرج فيها and دابا ما بقيتش باغا نتفرج فيها انا. صافي يتفرج فيها هو، ما بقيتش باغا نتفرج فيها انا. I don't know why, it's not the same, it's not the same. Also غنوريكم كيفاش كيتكال هذا. هانتي اختي، بسم الله، غتاخدي الكيم ديالك، ديري فيه هادي and you're gonna add كيمتشيه، كيمتشيات صغيره. ما عرفتش، بزاف الناس ما كيعجبهمش الكيمتشي. كيفاش تجرؤوا؟ راه بنين، راه اول حاجة تزعطت فيها في كوريا انا هي هذا. صافي كتجي بحال هكا and then Done. هذه البواطة الثانية done. Now we're gonna drink this ونكمل هذا الفيديو هذا. هي بلي ماشي انا بوحدي، فاش كنكون باركه في salle à manger خاصني ندور ندير هاد البركه. Please، ما عرفتش شنو السر وراء هاد البركه، وكاين كنرتاح اكثر. الله، دابا شنو الغدا؟ Also بغيت نشري اتاي وما عرفتش من اتاي نشري. بغيت نشري اتاي، المهم سمعت باللي قال لك هذاك اتاي ديال spearmint، spearmint اش من نوع ديال النعناع، المهم شي نوع ديال النعناع، اتاي ديالو واعر زوين الهرمونات. قلت نشريه ولكن باقا معكازه. Fun fact، المهم this is so random ولكن غنقولها للفتيات المقبلين على الولاده، ولا you're gonna like just keep it in your mind. ما عرفتش شنو وقع، شربت اتاي ديال شو سميتو كاع، raspberry leaf tea، raspberry leaf tea اللي هو بلاتي raspberry توت، leaf الورق، اتاي ورق التوت. اتاي ورق التوت شربته في 8 شهور، في ال third trimester ديالي، يعني 8 شهور 9 شهور ديال الحماية ديالي and ليا slided. غتشربيه هو وغتاكلي التمر، like a lot of dates قد ما قديتي and شكريني من بعد، شكريني من بعد. حيت انا شفت هاد ال plan في تيك توك وبزاف ديال الناس شكروه، انا just tried it for fun، كنت باغا نجرب اصلا داك اتاي and it really helped, of course along with المشي. خاصك اختي تمشي. عرفتي دوك الدروج اللي كاينين في ال subway يلا، عرفتي دوك الدروج اللي كاينين في ال subway ديال كوريا؟ هادوك كنت كنطلعهم، كنت كنخلي ال escalator، كنخلي l'ascenseur وكنمشي كنطلع فيهم هما، ونفعوني بزاف. Actually I'm thinking about getting chamomile tea, chamomile tea، اتاي ديال البابونج. صافي تفكرتها. I love، كنحماق على الورد ديال البابونج، وزيد البابونج، زيد البابونج كله كوردة والمنافع ديالها وكل شيء. By the way, I got some and I'm gonna show you. Ah, see how كاين والو في سنان. See how cute it is? ريحته is so good. ما علينا، هادي gift from ليا مسكينة. هذا شنو سميتو كاع، هذاك اللي كاين على برا، ازهار الكرز، ريحته حتى هي زوينه، ولكن this one is a slay. شوف كيفاش قديتو، so freaking cute, no? وقيلا نحل flower shop. هذه علامة انني نحل flower shop. If you think it's ugly, you're just jealous. Also شوفوا زيد، الله اكبر، كاع ما طيبت بالخرقوم. What the hell? دري كاع ما خاصني ندخل الكوزينه. الخوف كاع كيتحيد. عتقنا الموقف، thank God. تبغيو تمشيو على برا؟ نديكم معايا. Let's go grab some snacks. هذا فصل الربيع وكاين واحد الصهد ما يمكنش. علم الله الصيف شنو مخبي لينا. I think I'm gonna show you all the weirdest flavors. وقيلا ما غنشري داكشي اللي انا باغا نشري، داكشي اللي غريب، باش نوريكم المذاقات اللي كاين هنايا. بلاتي. عقلتوا على هادو؟ كل عام كيوصل الربيع كنقول I'm gonna take the most cutest spring pictures، وفي الاخر ما كنتصورش كاع. لا هاد العام، العام اللي فات. ان شاء الله العام الجاي maybe. Now we're back. ودابا ان شاء الله we're gonna go for an، المهم، واحد ال recipe شوية صعيبه، شوية complicated. This recipe is gonna be kimchi jjigae. جوج ديال les ingrédients الاساسيين في هاد kimchi jjigae اللي هما لحم الخنزير والكيمتشي. Of course we don't do haram stuff here and we're gonna replace pork with halal meat and kimchi. We need a lot of ingredients، منهم توفو، منهم الكيمتشي. I think التوفو غتلقاو في المغرب، ولكن الكيمتشي كي غنديرو معاه؟ I don't know, I don't know. دبروا راسكم، دبروا راسكم. I don't care. I'm gonna make what I know، حيت ما كنعرف حتى شي recipe اخرى كنتقنها من غير. So let me bring the ingredients. The recipe from TikTok، حيت انا خديتها من تيك توك، ما تسوليش كيفاش. We need بصله، بيضه، خاصنا تومه، اللحيمه، whatever you prefer. كما ديروش الدجاج، no دجاج، بغينا اللحم. So a little bit of، وهذا جوج ديال ستيك، ولكن انا غندير شويه، a little bit spring onion اللي هو البورو، tofu، a lot of kimchi juice، وغنقطع شوية ديال الكيمتشي مع ال kimchi juice. انا ال kimchi juice فاش كتسالي البواطه كنخليه باش ندير بها الصوبه، باش ما تجيش غير الصوبه صوبه، تاكل تكون شي حاجة وسط منها. This little babies. كان كيسحاب لك بلي سالينا؟ لا، هذه العطريه اللي محتاجين، les sauces اللي محتاجين: sesame oil، fish oil، gochujang هو الهريسه ديالهم حلوه، بس السكر انا كنستعمل هذا، is a lot healthier for me، كنور ديال البقري، gochugaru اللي هو الفلفله مدقوقه، فلفله حارة مدقوقه، and oyster sauce، anchovy I think. المهم هاد اللعيبة هادي، right, and then special soy sauce from grandma. بما انني غير بوحدي اليوم، I think I'm not gonna use بزاف. ما يمكنش لي وقيلا ما نصاوبش بزاف. المهم كنكره فاش البصله كتتزلق، عافاك no. المهم قطعوها كيما جات because it's not important, right? قيلا غنستعمل غير الكميه. I think it's enough. انا غندير غير هادي. البنات اللي في كوريا غيسولوني منين كناخذ اللحم حلال. انا ساكناش في سول، انا ساكنة في ديغو. So it's really hard to find halal meat هنايا. داكشي علاش I go to Costco. Costco كيجيبوا اللحم حلال من استراليا. بزاف ديال الناس في المغرب كيسولوني كيفاش كنلقى كنقدر نلقى داكشي. It's really hard، صعيب انني نلقى ماكله حلال هنايا، صعيب بزاف، فهمتيني؟ خصوصا في واحد المدينة اللي ماشي هي العاصمه. العاصمة الاغلبية ديال الوقت كيكون فيها داك التخرب. شحال هادي في انستغرام كانوا question and answers، صافي، وفاش وبزاف د الناس سولوني، صافي، وجاو عندي بزاف الناس في ال DMs اللي ساكنين في كوريا، قالوا لي منين كتشري اللحم ديال اللحم حلال. So الا كنتو في كوريا، احسن حاجة يمكن لكم ديروا هي انكم تكون عندكم Costco membership. ولا كانت المدينة ديالكم ما فيهاش Costco، اختي شنقول لك، تحولي. Now that we're finished with the meat، خاصها شي حاجة تكون مقلة وكاسرونه في نفس الوقت. ما تسولونيش كيفاش، but we need this. المهم، ما حد هادشي كيطيب ورانا، we're gonna cut some kimchi، gonna be open، وغنوريكم النيت كيفاش كيدار. هادو هما اللعيبات اللي كيخزنوا فيهم الكيمتشي، وكتكون حتى فريغو خاص بالكيمتشي، هما كيقدسوا هاد الكيمتشي، whatever. Look، the smell is so good. Again، according to، نعاودو نطلعو نشوفو اي نقدر بزاف ديال المرات كنحمزة. نيها نيها. This is what we're working with. غنرتبهم ونرجع les ingrédients لبلاصتهم ونرجع. خاصني ننسى شي حاجه، نسيت ما زدتش البورو. انا بالنسبة ليا البورو ماشي، it's not necessary. داكشي علاش غنزيد غير هذا الاخر ديال البورو باش يعطي ديك النكهه. دابا الفقرة المفضلة عندي هي توفو. لا، خاصني، لا، باقي ما فيش، ماشي الفقرة المفضله. We need to add this. غنديرو التوفو، هي الفقرة عندي المفضله. دابا السؤال هو واش غندير التوفو كاملة ولا ندير غير نصها؟ بعد تفكير عميق، I think I'm gonna use half. بزاف ديال البنات كيقولوا لي مسوسه نيني. عرفتي علاش؟ I think they are shocked because بنادم كيحط واحد standards خيالية for a wife، you know what I mean؟ Like خاص تكوني كتعرفي طيبي وتكوني، فهمتي، of course خاص تكوني تعرفي طيبي for surviving skills، تعرفي تكوني شقاي باش ما تكونيش مجلجه كاع، but that doesn't mean that خاصك تفيقي كل صباح طلعي المخاد، طلعي النشير، طلعي what the hell، it's too much. Honestly think هذاك standards اللي الناس حاطينه، المعيار اللي حاطينه للزواج is ridiculous. Like sincerely talking، الا كنتي راجل خاصك تكون، you know what I mean، دار، طوموبيل by 25. هو شكون هذا خونا اللي عنده دار 3 étages والطوموبيل على 25 عام؟ Who؟ Plus for the girl، البنت خاصها تكون كتعرف تربي الدراري، تعرف تكون كطيب، تكون كتشقى، تهز المسؤوليه، تكون a therapist، plus خاص تكون خدامه. The hell، the hell، isn't it too much؟ الروبوت ديال تسلا وما دارش هادشي كامل، الروبوت ديال تسلا وما عطيش هاد المهام كاملين. Like كيفاش بغيتو human beings يديروا too much؟ عرفتي واحد المعيار محطوط، it's ridiculous. ماشي المشكله، ماشي غير واش تقدر تهز المسؤوليه، واش كتعرفي تشقاي، واش كتعرفي ديري، no. حتى الطريقة ديال اللبس، خاصك الا تزوجتي ولدتي خاصك يكون عندك واحد الطريقة ديال اللبس معينه. Why؟ وعلاش كتحطوا راسكم في واحد ال category اللي نتوما اصلا ما محتاجينش انكم تكونوا فيها؟ علاش نتي عندك 23 عام، 20 عام، واخا مزوجه ووالده. Why do you wanna look like وحدة 30 عام؟ راه الزواج والولاد، it's not the end of the world, it's not the end of your life, you know what I mean؟ دابا بنادم غيسحبوني انا غير داويه خاويه، ولكن I don't know, like, take it easy, take it easy. I'm pretty sure I'm gonna come back to this later، حيت وصلوني بزاف ديال الميساجات قالوا لي: "هند، please talk about motherhood and talk about marriage." وان شاء الله I'm gonna make another video talking about this détail, détail, détail. ما دابا عندي بزاف ديال الافكار في راسي وافكار ديالي مشتين. فاش الافكار ديالي كيكونوا عندي بزاف وكيكون سميتو عليه، فمي كيبدا يفربل، so فمي شويه مراجع، so I shut up. Going back to what we were doing, this is what we're having right now. We're gonna add البيضة السحرية. See, it's so clean. I clean really well. ما علينا، البيضة السحرية، we're gonna add it on the top. وخاصك تنقصي على بزاف البوطة باش تخلي to simmer، باش تغلى، باش طيب على خاطرها، ياك؟ باش طيب على خاطرها، باش طيب على خاطرها. راه ماشي انا كندير فحال هكا زعما I speak so many languages راسي. لا، انا فمي مراجل، فمي مراجل للاسف، so just deal with it. Ooh. Guess who is here? Guess who is here? Wow. ناري أنا واعرة. Look how aesthetically pleasing. Whatever. Get out. My Seriously? أنا عارفة راسي كنلعب واحد dangerous game، حيتاش باركة هنايا الدنيا كلها بيضة، but it's okay. I serve it with a little bit of rice، حيت أصلا طلع لي الروز في راسي مع الصباح كليتو. I need water. عرفتي كان حار. انا اصلا ضرني كرشي. دابا هو جا الوقت المثالي لهذا الايس كريم اللي شريناه وحطيناه في الفريكو. اللي كنتي نسيتي، انا ما نسيتش، في واحد الحرقه. ترى دابا السؤال هو كيفاش غناكل ندوقهم كاملين؟ عندي خطه، عندي حل، عندي خطه. انا خدت عضه عضه عضات من الواحد وغنخزنهم للزوج الكريم. نبدا لكم بالمذاقات الغريبه، ولكن they are my favorite وكنموت عليهم. انا في الاول فاش سمعت هاد المذاق I was like. So الاولى اللي هو الايس كريم ديال الذره، yes، ديال ال maïs، وثاني حاجه هو الايس كريم ديال اللوبيا الحمراء، and these are so freaking delicious. انا déjà عارفه هادو مذاقهم كي داير. المهم هذا ديال ال vanille، الخبز ديالو بنين وكتذوقي هذيك الذره، ولكن الذره ديالك، كيفاش نشرح لك، كتذوقي الذره ولكن it's not bothering you in any way، بالعكس جا mélange بنين. ثاني حاجه هذا فيه الطوك اللي هو الروز طوك، وفيه اللوبيا البيضاء، وفيه ال vanille، والخبز تا هو ديالو بنين. اللوبيا البيضاء، اللوبيا الحمراء، ولكن اللوبيا الحمراء حلوه، so it's so freaking delicious. Those are my favorites. هذا مو وقيلا 12 درهم، 12 درهم الواحد، I think so. هنا عندهم ايس كريم في كوريا رخاص بزاف بزاف وال qualité ديالهم واعره. كاين هذا تا هو is my favorite. هذا شتو باش ناكلو، ماشي باش ندوقو معكم of course. هذا ديال الكاوكاو، هذا بنين ورخيص، بنين بزاف. هذا واعر واعر واعر. We're gonna taste these two، ديال المطيشه and ديال الماتشا. انا عارفه بلي الماتشا كيموتوا على بزاف ديال الناس، ولكن I'm not feeling it, you know what I mean? Like انا فاش اغلبيه ديال الوقت فاش كناخذ الماتشا ما عمرني شربتها، ديما كناكلها. Yeah، اول مره كنت خديت الماتشا كنت كليتها في كرواسه، ودابا غنقول ناكلها في glace. So let's see how it will taste. This is how it looks like. سميتها زيرو، وشوفوا من الداخل كي دايره. ناري بقى غنخسرها. من الداخل خضره. الا شت، اوه، حليتها. شتي الخبز ديالهم. واعر. الخبز ديالهم كله نفس الخبز، ولكن العمارة كتكون مختلفه، كيجي على شكل ساندويتش. بسم الله. بنينه، ولكن I know for a fact ان الماتشا ما حلواش للدرجه. بنينه، ولكن كريم بيض هنايا هنا وقيلا غنكملها. I don't know if you know، ولكن I'm not allowed to eat sweet things and I'm not allowed to eat snacks على قبل وجهي because I have PCOS، so but I'm risking it all for you، I'm risking it. في كنا the tomato one. I know هذا is gonna send me to a coma، وانا ما هاد الصغيور اللي يضحك هنايا ما توما توما سميتو. اوه، ريحة بطاطس الحوك ديال عايشة. I'm not ready. والله ريحة بطاطس الحوك. ايش هالتقوليبة؟ ايش هالتقوليبة؟ I was ready for a popsicle. كيفاش كيحلو هادشي؟ دابا حليتها، خاصني نكمل واقيلا. ها كيفاش كيحلو هادشي؟ تنقرا ال tutorial. كديري لها الطاق، ديري لها الطاق. اوه، والله الا الطاق. شوف من هنا، من بعد كديرها. واش ندوقها من بعيد اختي؟ الا ما كانش بنينه. لا، ما بغاش يتحل هادشي. انا باينة غندير شبه. Oh. I'm not eating this shit. I don't like it. خايبة. انا عنديش مع مطيشه حلوه، ما عنديش مع مطيشه. شوف، الا كان عز عليكم مطيشه تاكلوها مع السكر، مطيشه تاكلوها خضراء. I think it's gonna suit your taste، ولكن انا اصلا ما so I'm gonna open this with you. هذا وانا منفوخه بحال هكا، شي غريب. المهم، I think هذا هو الايس كريم المفضل عند جونكوك من BTS، I think. That's good for him. شو اصلا الشكل ديالها على شكل بابا، على شكل شو سميتها كاع، الذرة، على شكل الذرة. شو حاطين الجهد في ال design. and then الداخل فيها الشوكولات الكوكو. شوف الدفله ديال الشوكولات. ما علينا، فيها الشوكولات وفيها ال vanille عاوتاني، ال vanille. then we're gonna cut it for you. نوريك، I need to show you شو كاين الذرة لداخل. In what dimension would you think هاد ال taste هادو، هاد ال flavors غيجيو مع بعضياتهم؟ هاي so good. I wish I الحاجة الوحيدة اللي كيطلع ليا الدم عليها فاش كنمشي للمغرب هي انني ما كنديش معايا ايس كريم لعائلتي، فاش بغيتهم يجربوا هادشي، but I can't، I can't. يلا، bye bye.